السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير واحوالكم طيبة، كلشي مزيان في امان الله. البنات غنوجد معكم كيكة الهبة او كيكة احمد اللي دارت ضجه هاد الايامات وفي رمضان. قلت والله تنجربها نشوفوا هاد كيكة احمد كي دايرة. مع القاسم ساهله. انا الكيكه ما شريتهاش، صايبتها. درت الكيكه العادية اللي كنديرو ديال الشوكولا، فيها البيض، فيها الطحين، فيها الفاني، فيها الخماره. المهم الكيكه العادية اللي تنديرو هي اللي درت صافي. ودرت الكريمة انا درت crème chantilly باكية منها، ودرت معها كاس ديال الحليب يكون بارد مزيان، خليته تطلع. زدت معاه 3 ديال الكيريات، 3 ديال الكيريات، وزدت معاهم كاس ديال الكريمة la crème fraîche. انا ما درت لا سكر لا حليب نيسلي لا والو، ما درتهمش. علاش؟ ما بغيتش ديك الحلاوة، ما ديما ندير بها، ما عندها ما تزيدني ما عندها ما تنقصني، غير تهلوكه للصحة وصافي. اصلا حتى هاد الكريمات وهادشي رانا غير قلت نجربوها وصافي. ايوا واش غنقول لكم، المهم ما علينا، نخليكم حتى الاخر. صافي طلعت ديك الكريمة، بردات ليا الكيك. ها هي دابا كنخوي فيها هنا. انا غادي نعاود لكم وغنخليكم غاديين مع الفيديو، غنقول لكم كلشي. هنا راه ماشي في الدار عندي غيبان لكم potager ولا المولات ولا كلشي باش تنخدم. هنا ملي كنت عند اختي سافرنا في العطلة وصافي، قالت لي بنت اختي واختي نصايبوها، قلت لها والله تنجربوها. صراحة كنا غنديرو تيراميسو، ملي ما لقيناش دوك les boudoirs في بيم صافي ولينا قلنا نجي نديرو حنا هاد الكيكه ديال حمد نشوفوها كي دايرة. ايوا ساعة ندمنا ماشي مشكل. صافي ملي طلعت انا هاد الكريمة كاملة صافي، كيكة خرجتها بردات، سقيتها بالحليب وليسكوي باش سقيتها صافي، خليتها حتى بردت. الكريمة ديالي حتى هي كانت باردة. صافي درت عليها ودخلتها للثلاجه ووجدت ال ganache. ganache درت الكريمة اللي كانت بقات ليا مع الشوكولا صافي ذوبتهم، درتها درت الطبقة فوق من الكريمة، ودرت خديت منها واحد 2 المعالق او 3 درتهم مع داك ال corn flakes ديال الشوكولا، ودرت معاه الشكلاط الغبرة بودغ. صافي حركتهم مزيان، واخا داكشي جاني مصعصع. المهم قضينا غراض ماشي مشكل، بزاف ديال الشكلاط بزاف ديال داكشي. ما صراحة والله الا اللي اختار هاد الحلوة هادي خاصو قتله ديال العصا، قسما بالله خاصها واحد القتلة ديال العصا. لا علاقة، ما نكذبوش على سيدي ربي. بالنسبة للوليدات الصغار عجباتهم. انا راه الدراري الصغار ولادي ولا بنت اختي عجباتهم، كلاوه قالك لا واعرة. بالنسبة ليا انا ولا اختي ماشي شي حاجة، ماشي داك ال top ديال ال top اللي غنقولوا ديال شي حلوة واعرة، لا عادية جدا، كيكة فيها الكريمة. شي حاجة اخرى لا ماشي شي حاجة، مكذبوش على سيدي ربي. صافي هنا طلع عرفتي الوقت والعيا ودير هادي، ما هادشي خلط كيكة وندير عليها كريمة وما غاديش نديرو على هادشي كله. المهم انا اللي باقي ما دارهاش بلا ما يديرها صراحة، بلا ما يخسر فيها الفلوس، بلا صراحة كتاكل الفلوس، مكذبوش على سيدي ربي كتخسري فيها الفلوس. تقريبا واحد 140 درهم ولا 130 درهم غير حيت داكشي ديال كيكة كان عندنا في الدار، الكريمة ولا كلشي. 130 درهم ولا 140 درهم اللي خسرنا فيها. اما الا جيتي تشري كلشي من برا ولي على واحد 150 درهم ولا 180 درهم باش غطلع عليه، وبلاش والله حتى بلاش منها. بالنسبة لي انا تنهضر على راسي بلاش منه. اغلبية ديال الفيديوهات اللي تفرجت فيهم حتى في الاخر نفس الهضرة تيقولوا ما تستاهلش هاد الضجة كاملة، غير هو فيس فينا الله يستر، خاصنا نجربوا شي حاجة دار على بنادم بوم خاصنا نجربوها. ايوا المهم هادشي اللي كاين ما عندنا ما ندير. صافي هادشي اللي كاين في هاد la vidéo. لو وصلتوا الفيديو حتى لهنا البنات ما تنساوش اختكم بال like و partage مع الحباب والصحاب، وكنحماق عليكم اختي، ونخليكم مع الفيديو تفرجوا فيه حتى الاخر.